قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم بسم الله الرحمن الرحيم من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. سبحان الله. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. ما شاء الله. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. بارك الله في صوتك. ما شاء الله. دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. ما شاء الله. ما شاء الله. وما كان من المشركين. سبحان الله. ما شاء الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ما شاء الله. ما شاء الله. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. ما شاء الله. ما شاء الله. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. بارك الله. بارك الله. جزاك الله.
دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في صوتك. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت يا شيخ. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا. ما شاء الله ما شاء الله. والموريات قدحا. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في صوتك. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في صوتك. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود. سبحان الله سبحان الله، ما شاء الله. إن الإنسان لربه لكنود. ما شاء الله ما شاء الله. وإنه على ذلك
شاء الله ما شاء الله أحسنت يا شيخ. وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. ما شاء الله ما شاء الله. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. سبحان الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. إن